امريكا بيعمل قصة في ما كثير امريكا ما تخش انت. مع بيعمل قصة. بس بلاش يا عمر. بلشت القذارة. شرموط القرش، شو هالطيب. طلع البلكونة يا عمر، عمر. بدك تفضحه يا عمر سند. شو بد؟ بس اذا ما حرمت ايش؟ اذا ما حرمت يعني بس ما اجت على فارس، تعرف شو بدي منك تسوي؟ تحط سجادة على الشباك بعرض امك. هسه الان، الان. الان الان لا ينسى غدا. السماك يا السماك. لا، وين السجادة اللي كنت تحطها سند؟ ضروري يا زلمة عشان نعرف ان شو اسمه. اعطي يا سند يا شادي. عمر فارس ابعث له الاذن بشو اسمه بالمباشرة، ابعث له الاذن بالمباشرة. بدنا كمان واحد صح؟ فتح القنوات. شوف، لا لسه لسه يا فارس بعده مش ظابط. بدنا كمان. إذا وين سجادة الصلاة؟ سنة تشوف قديش ضايل الأكل بعرض أمك. ربع ساعة. ربع ساعة؟ حلو حلو والله أنا جوعان. جوعان جوعان. حلو الظلام، حلو. هيك أحلى. حلو الظلام وبين أحلى ظلام شفته بحياتي، ظلام جوليا. ظلام جوليا. ظلام جوليا، جوليا، جوليا بوبرايت. جوليا بوبرايت، بنت بوبرايت؟ جوليا بوبرايت، إذا لو رح تصير جوليا بوبرايت. بس والله شفناه اليوم بوبرايت، أنا مسكين. مسكين مسكين والله. لو في معه صار لعطي، والله لو معي صار رب البيت لو معي صار لعطي. لا هو ما بيشحد. ها؟ ما بيشحد هو. ولا كيف عايش؟ تقاعد؟ عنده تقاعد. ها. لا من ناحية مصاري هم معطينه كثير. مين معطي الدولة؟ الدولة. ليه؟ مش عارف ايش اسرار، مش عارف ايش، يعني بضل بتم ابن ال uncle سام يعني. بتم ابن ال uncle سام. والله يا شاهد تحط لي شيء بدي اشوف ذوقك. بالله. ما بعرف، انسى. ليه بتخاف؟ عشان حكى لي لا اسيبه. لا ما بعيد. حتى بحط له شيء نظيف شو بسوي فيه؟ مش عارف ايش. ندفع هاي مسكين تبعه في غواتيمالا. يجي الشيخ، يجي الشيخ، يشلحوه كل اواعيه ويخلوه عاري ولا شيء لابس. يجي مجندة امريكية او يهودية. تعال صلي الجمعة يا شادي. يجي مجندة امريكية او يهودية، ولا شيء لابس ولا ايش؟ ولا شيء لابس. توقف معه ويكون مرسوم بعمود، عمود حديد او خرسانة حديد، ما يقدرش يتحرك. بتيجي حبيبي حبيبي مش عارف ايش وتحط نص على هذاك بتلفه خيط ايش؟ معك نص يا فارس؟ خيط نايلون امضى من الشفرة. خيط نايلون ايش؟ معك نص؟ امضى من الايش؟ الشفرة. الشفرة. بس يوقف زبه تشد هيك الخيط خلص. ينقطع زبه؟ الساعة 1:10. خلص. بس قبل شوي، قبل نص ساعة. رجل الكب. تشد خيط النايلون. يجي المسكين زبه على الارض يروح ويجي هيك. من حياة الروح شوف الانسان جبارة. ينزل زبه على الارض. يروح ويجي. يروح لقدام ويرجع لورا، يروح لقدام ويرجع لورا. كانه مشان هيك البوت. ولا اشي. على بين ما يخلص، لما يخلص يقول اتفرج على زبك. ايش بيخلص؟ بيجي ظهره يعني؟ يجي ظهره، يجي ظهره. وهو مقطوع بيجي ظهره؟ يجي ظهره. Oh my God. حياة الروح مش قليل. هذا اجى كب ظهره ومات. كب ظهره بس كله بصير يتفرج على البوت وهو شلال دم نازل هيك. من مكان شبه. على شو اسمه بربيش دم. بدمه ينزل يعني حتى يموت. تحكي عن حالك عمر. ايش؟ يدفنوه. يا الله. يعني هيك صار. يعني بخلوه يشوف زبه مقطوع قدامه. وزبه مقطوع قدامه وما يقدرش يعمل شيء، ايديه مربطات ورجليه مربطات وبطنه مربطات. Oh my God. 2 إلى 3. تعذيب هذا ايه؟ تعذيب. تعذيب. تحكي عن حالك عمر؟ أنا ما صارت معي وإن شاء الله ما تصير. إن شاء الله ما تصير. لا. 3 3 حول، هل تسمعني؟ أسمعك بوضوح. نطلب منك سيدي أن تضع لنا أفلام إباحية، واحد مقطع حاول سيدي نفسها قبل الأكل ناكل. وأنا شحنت تليفونك أيام 2 إلى 3 لا. هل تسمعني أجب؟ أسمعك أجب، أسمعك بوضوح أجب. أهل الحريق ما زال يغمر طيوزكم؟ مين؟ أهل نجاز الخراطيم ونأتي أم لا؟ فوتي فوتي. سيدي إيش؟ حبتين و60 عنوة. لا البخار سائلة، البخار سائل. أو سائل بخار. إيه؟ بسائل بخار سبحان الله. ماء ماء ماء. آتنا بخراطيمكم يا شباب. يوجد إطفاء الحريق، إطفاء الحريق. لإطفاء الحريق. شرموط. فاقت فاقت. حلو. عمر جوك عالي اليوم وانا مبسوط عليك. مبسوط علي؟ امريكا امريكا عمر. الحمد لله لسه بس تشوفني بس تمني هيك، بس تمني هيك. مين هذا؟ هذا معقول هذا عمر؟ تقولوا انتم معقول هذا ايش؟ عمر. معقول هذا عمر وهذا عمر؟ عمر انا بحبك انت. ايش؟ هذا غريب يعني. الثرى، الثرى اللي هو التراب. التراب. الثريا هذا اللي بالسماء. مزبوط. يعني بين التراب شتان بين الثرى والثريا. انا بحبك وانت امريكي يا عمر. وانا بحبك وانت عربي يا سمك. شيك شيك شيك، قل له شيك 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 سند شيك شو ديك؟ شو ديك؟ شو ديك؟ مش دفت. شو هذا؟ شو ديك؟ جواته ايش؟ شو ديك؟ جواته دفات يكون طالع هيك برات وش دفات؟ من برا دفات، من جوا شو ديك؟ شو يعني دفات؟ شو ديك؟ شو يعني دفات؟ تديك شو ديك؟ شديفات. شديفات عيلة هاي، عيلة عيلة بني حسن. بس شو ديك ما بعرف. oh my God. من برا شو، من برا من جوا شو ديك، ومن برا شديفات. القص ليش؟ لغز بدوي هذا. قالك من انت؟ وانت بقية انسان، بقية انسان. يا اخوان ما في معي مصاري يا سند، ما في معي مصاري، واللي ما معه مصاري بيكون بذل الناس، ما بيكون معه مصاري بصير شحات. بذلوا الناس، بذلوا ايش؟ بذلوا الناس. بذلوا الناس، رب العباد المال والبنون، المال ايش؟ والبنون زينة الحياة الدنيا. بصير انت صح؟ لا بصير انت ايه؟ مش هيك يا حبيب قلبي يا مهند، مش هيك يا حبيب قلبي. لا بصير، ده انا شفت ناس كثير. لا مش هيك، مش كل الناس واحد، صبع ايدك نفس الايد، نفس الايد، نفس الايد. دخل اصابع الايد بالانسان. فيش عقل واحد انسان، فيش عقل انسان عقل مثل عقل الثاني. خدها مني 100% حتى اللي بيشابهوا بعض، حتى من بعض مشابهة. واحد واحد عقليته شو، واحد عقليته فيش عقل، هاي مجزرة. فيش واحد عقله الدنيا كلها. انت كيف عقلك؟ ها؟ بالعكس، عكس. قول له لا تعمل بعملها، قول له لا تعمل. ما بقول لك لا تنتك تنتك. يا ما مثال، مثال لا تعمل تعمل، لا تنتاك بتنتاك. والله ما هي حلوة. ما هي حلوة، بس هو قصده مثل، مثل. مثل يا عمر. لا لا دافع عنه، مش حلو. مش مدافع عنه، لا أنا بدي إياه يسكت. أنا بدي أمشيها. ما بتعمل. ما بتعمل. يعني بتحترم حتى لو كان مهما كان. بيحترم، الإنسان مكرم مهما كان. بهني كان سريع ساعتها من السعودية من قناة اقرأ من شيخ إنسان مكرم مهما إيش؟ مهما كان. مهما كان إنسان مكرم. إنسان مكرم مهما كان. تعال لازم خدمتك. حط لي على قناة شوي هيك حلوة. نيكو أخته مش أمه. حط على قناة حلوة خليني السنة خليه يحط بالله عليك. خلص عمر. ما انت داير وجهك هو شاد شاد خليه يحط. والله ما بعرف انا ما اليوم جمعة استهدي بالله. اليوم الجمعة اصلا، من اليوم الجمعة، لانه يوم الجمعة. بالليل. عمر قص سمك. انا بس بدي اروح اذا ما حصل. روح الله معك، ولا عندنا مشكلة نهائيا، ما بدك تشرمط زي هيك روح بوجهك. الباب يا مهندس. افتحوا طريق يا فارس. لا بدناش نستنى شوي، روح افتحوا طريق. لا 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 روح روح، افتحوا طريق فارس. افتحوا طريق لهالشرموط، افتحوا طريق قص نكحشوا. يلا قوم يا عمر. يلا الله معاك عمو. ما بدنا شوي، بدخن سيجارة بتمك رايح. ايه. قال هسه بروح، روح قص امك. قد اعصابك يا قص امك، ما انت بتحرق الاعصاب، بتحرق الاعصاب يا ابن الشرموطه. مش هيك يا زلمة، قال هسه بروح قال. قص امك روح. تنبسط لما ايش؟ لازم بس تقعد معي. هات ولا يا شرموط. خليها خليها يا شرموط، خليها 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 ندخلها بعد شوي ريحها. انت روح روح انت. خليها. انت هسه بعد السيجارة مروح، ما في لك قاعدة معنا. نحن اسفين اللي جبناك يا شرموط، روح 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 قص امك. لا لا ندخنها انا وسند. قص امك قال هسه بروح، بهدد فينا قال الشرموط. ما بهدد فيكم، ما بهدد بحد. ما استدخن سيجارتك وروح، ما راح نمشيها، ما راح نمشيها. لا رب البيت ما بمشيها. انا بولع لك يا بيك، بولع لك. تولي لي ترجع تقعد وما بتدخن. لا انا بولع لك يا بيك، واللي بدك اياه بصير يا بيك، اللي بدك اياه بالصبر. طيب الصبر باب قد السماوات والارض. اسمه باب الصبر. اسمه باب ايش؟ باب الصبر. يفوز منه بالصبر، ولا بده يفوز منه. شو التيس؟ شو هالطيس؟ شو هالمنيك؟ صبر على صدام حسين. بحكي معك وبقول لك شو هالطيس شو هالمنيك، عامل حالك بالسامع. والله 6 مينياك، 6 مينياك، نادوا له فارس خليه يعطيه كم من كلمة. 6 مينياك. خليه يقول عنك هيك. قال ده روح خش الموت. وحكاها حكاها. بطلت اركز بقى، بس شافني ايش؟ بتستاهل. بطل اركز بقى. انت بتستاهل. شادي ما بدي اخذها منك، بدي اخذها من سند. ما سند حر، بده يعطيك يعطيك. اعطيني سند، اعطيني سند، خليني شوية كيف ثم واحكي مع الشباب. تطلب اشياء ثانية معناته؟ احكي مع الشباب. قال بحطوها، قال هسه بروح. عيون ثعلب الشرموط. بتضحك علينا، قص امي بدي اعطيه عيونك عيون ثعلب شرموط. بتضحك علينا يا شرموط. لا تظلموني يا اخوان، لا تظلموني، لا تظلموني. ما انت ظلمت حالك يا شرموط. لا تظلموني بالله عليك يا ما ما بس اعطيني مندوب برجع لك اياها. بالله عليك يا سلام. والله ما بتدخن يا زلمة. حياة امك، حياة امك. اقعد اقعد. حياة امك، بحياة امك اعطيني بس مجة ومجتين واعطيك. ما في ما في. بالله بحياة امك. والله ما بعطيك. بحياة امك، بس خليني اترجع. اقعد هسه بجيك. بس خليني اترجع، انا بديش انت تتحرك ابدا. لا لا اقعد انا بجيك يلا. قاعد اخوي الشرموط هسه بروح. لا مش هيك، مش هسه بروح. ما بعملها، ما بعملها، ما بعملها. حكيتها؟ ما بعملها، ما بعملها، بس حكيتها وضحك. اعطيني اعطيني يا اخوان، اعطوني يا اخوان، عم بتحرقص. شحرقص؟ عم بتحرقص، كيف اللحية بتحطها على الشاعر فيش بطيزك كيف انا اعرف؟ عم بتحرقص. المحنة، المحنة اجت جت المحنة عرضم. شت. بالله عليك. لا تعطيه، خليه يتعلم درس. لا ما في درس، ما في داعي للدرس هذا صراحة. يعني بتعيدها؟ لا ما بعيدها. اعطيه سند خلص، اعطيه. بتقول بدي احضر 6؟ لا انا بدي اعطيه. لا لا، عشان اعطاني وعد انا، عشان اذا اخلف الوعد هو الخسران. احكي له ما يعيدها. ما بدنا فيش 6 ولا 6 يوم جمعة. ايه طيب خلاص انتهى انتهى. يوم ملائكة بتتجمع. ملائكة الجمعة. الشرموط بدل ما تدعي ربك صحيك لا تحضر 6. 6 بشغل معدتي بصير ضغط. بصير معدتي. قادر. بصير معدتي وحمامي. صدق يعني مش اني يعني بلعب او شيء يعني. وصلت. بس تصير معدتي. بصح دماغك. بصح دماغي، بس ضرت لازم على ضر. ترتاح.